السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنتكلم عن موضوع الغوريلا. وقبل ما نتكلم في الموضوع ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس علشان يوصلكم كل جديد. الغوريلا هي الحيوانات العملاقة اللطيفة التي تظهر العديد من السلوكيات والعواطف الشبيهة بالإنسان، مثل الضحك والحزن، حيث تشارك الغوريلا 98.3% من شفرتها الجينية مع البشر، مما يجعلها أقرب الحيوانات إلى البشر بعد الشمبانزي. والغوريلا هي أكبر أنواع القردة العليا، فهي حيوانات ممتلئة الجسم ذات صدر وأكتاف عريضة وأيدي كبيرة شبيهة بالإنسان، وعيون صغيرة موجودة على وجه خالي من الشعر. وعادة ما يتم تقسيم الغوريلا إلى مجموعتين: الغوريلا الجبلية وغوريلا الأراضي المنخفضة. وتعيش الغوريلا الجبلية في المناطق الجبلية بوسط أفريقيا، بينما تعيش غوريلا الأراضي المنخفضة في الغابات المسطحة والكثيفة في وسط وغرب أفريقيا. وعلى الرغم من أن النوعين متشابهان للغاية، إلا أنهما لديهما بعض الاختلافات. على سبيل المثال، تميل الغوريلا الجبلية إلى امتلاك شعر أطول، في حين أن غوريلا الأراضي المنخفضة لديها شعر قصير وناعم. اختلاف آخر بين النوعين وهو الحجم، حيث يبلغ ارتفاع غوريلا الأراضي المنخفضة من 4 إلى 6 أقدام، أي 1.2 إلى 1.8 متر، وتزن 68 إلى 181 كيلو جرام. يبلغ ارتفاع الغوريلا الجبلية نفس الارتفاع تقريبا، على الرغم من أنها تميل إلى زيادة الوزن قليلا، ويبلغ طولها من 4 إلى 6 أقدام، وتزن 135 إلى 220 كيلو جرام. ووفقا للاتحاد العالمي للحياة البرية، تعد الغوريلا أكبر الرئيسيات في العالم. أذرع الغوريلا تكون دائما أطول من أرجلها، وهذا يسمح لها بالمشي على الأطراف الأربعة مع البقاء في وضع مستقيم إلى حد ما. وهذه الرئيسيات ذكية جدا، ويمكنها استخدام أدوات بسيطة وتعلم لغة الإشارة. تعيش الغوريلا في مجموعات، وتسمى مجموعات القوات أو العصابات. كل وقت من اليوم له غرضه المتمثل في تكوين مجموعة من الغوريلا. يمكن أن تضم فرقة من الغوريلا ما يصل إلى 50 عضوا، على الرغم من أن الفرقة تتكون أحيانا من عضوين فقط. ويقود القوات ذكر مسيطر يطلق عليه اسم الغوريلا ذو الظهر الفضي، والذي يمكن التعرف عليه غالبا بواسطة شريط رمادي من الشعر على ظهره. فيتم تحديد فترات الصباح والمساء كوقت للتغذية، وفي منتصف النهار تأخذ الغوريلا قيلولة أو تلعب مع الغوريلات الأخرى أو تعتني ببعضها البعض. وفي الليل تستقر الغوريلا في أسرة مصنوعة من أوراق الشجر والأغصان لتنام. تسمى أسرة الغوريلا بالأعشاش، وغالبا ما تصنع الغوريلا الصغيرة أعشاشها في الأشجار، بينما تصنع الغوريلا الأكبر سنا أعشاشها على الأرض. الغوريلا من الحيوانات العاشبة بشكل عام، وعادة ما تأكل النباتات مثل الكرفس البري والبراعم والجذور والفاكهة ولحاء الأشجار ولب الأشجار. ولكن من المعروف أنها تأكل الحيوانات الصغيرة والحشرات، ويمكن للذكر أن يأكل ما يصل إلى 40 رطلا، أي 18 كيلو جرام من الغطاء النباتي يوميا. يعتمد النظام الغذائي الدقيق لدى الغوريلا على المكان الذي تعيش فيه، فإن حوالي 67% من النظام الغذائي لغوريلا الأراضي المنخفضة هو من الفاكهة، والنسبة الأخرى من الأوراق والبذور والسقان والنمل الأبيض واليرقات. بينما تأكل الغوريلا الجبلية نظاما غذائيا يتكون من حوالي 86% من الأوراق والبراعم والسيقان، وباقي النسبة من الجذور والزهور والفاكهة والقواقع والنمل واليرقات. وتتكاثر الغوريلا مثل البشر، فتستمر فترة الحمل لدى أنثى الغوريلا لمدة 9 أشهر، وعادة ما تلد رضيعا واحدا فقط في كل مرة. وتزن الغوريلا حديثة الولادة حوالي 4 أرطال، أي 1.8 كيلو جرام. ومنذ حوالي 4 أشهر إلى 2 أو 3 سنوات تركب صغار الغوريلا ظهور أمهاتهم كنوع من وسائل النقل. وفي حوالي 7 إلى 10 سنوات ستصبح الغوريلا الصغيرة ناضجة بدرجة كافية ليكون لها نسلها، وفي هذه المرحلة ستترك الغوريلا مجموعة أمها للعثور على رفيق. ويمكن أن تعيش الغوريلا حوالي 35 عام في البرية، وأكثر من 50 عاما في حدائق الحيوان. يسرد الاتحاد الدولي للحفاظ على الطبيعة على أن الغوريلا مهددة بالانقراض في قائمته الحمراء
للأنواع المهددة بالانقراض. وبكده نكون وصلنا لآخر الفيديو. لو عجبكم ما تنسوش تعملوا لايك وتفعلوا زر الجرس، تشتركوا في القناة، وإن شاء الله نشوفكم في فيديو جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.